نرجع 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 شوي عمو. خذ انت، خذ انت. بالبداية أنا جيت وصلت لنص الطريق فصار قصف طيران، رجعت جبت العصافير. شو خلاك ترجع تجيب العصافير؟ لأنه بحبهم وروح هذا. خذنا حربين بلبنان وهون 4، يعني 6 حروب صرت هذا. لا صعب هذا الحرب، صعب. هذا عدوك اللي بيضربك مش حاجة، عدونا اللي عم يضربنا.